سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. كيف الحال؟ ايش الاخبار؟ طمنونا عليكم. قبل ما نبدا اي حاجه بالفيديو هذا نذكر الله ونصلي على النبي، فلا اله الا الله، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمد. طبعا يا جماعه اليوم ايش بنسوي؟ اليوم بنسوي طاوله قهوه، كوفي تيبل. بس قبل ما نبدا شوفوا ايش في خارج عشان تعرفوا ان انا ما استسلمش. الله، ايه الجمال ده وربي يا جماعة، الجو جميل بشكل مش طبيعي. يعني كده تحس فرحة تجيلك من السماء تنزل لك.
طبعا يا جماعة الآن أنا بروح أشتري مسامير ومعجون للخشب، لأنه ما فيش معي لا معجون ولا مسامير. فبإيش بنروح؟ وسيلة النقل المفضلة بالنسبة لي. بس طبعا لو في سيارة تكون أحسن وأريح، لأنه زي ما تشوفوا الدنيا ثلج الآن والدنيا برد. بس ويش نسوي؟ طبعا يا جماعة أنا الآن اشتريتوهن، خرجتوا لأن التصوير داخل المحل ممنوع، فاشترينا شوية مسامير حلوات ومعجون للخشب عشان نفنش بتشوفوا شغل إن شاء الله جميل يا رب. وإذا وصلت للجزء هذا من الفيديو اشترك بالقناة وفعل زر الجرس واضغط زر اللايك وشارك الفيديو مع جميع أصدقائك. يعني مش منطق إن أنا جالس أتعب وأنت ما تقدرش تعبي. فيد واستفيد.